إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهدن الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وأوصي نفسي القاتية بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون كما قال الله سبحانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أيها الأحبة فإن موضوع خطبتنا اليوم إن شاء الله تعالى بعنوان يوم الحساب وهو يوم القيامة كما نتحدث إن شاء الله تعالى عن الحساب يربي نلافس الحمد لله ثم الحمد لله ربي سبحانه وتعالى قيا جمعة نفيا قبه كان غي قبه بيت من بيوت الله ربي من سكيس رب سبحانه وتعالى وللنقب خطبان كي نكارا أكم خطبا كي نكاونانا ندبنه ما بقي من ذلك وان خطبا قيا سنيرانو قدفه كعنوان خطبا كي نال يوم الحساب وهو يوم القيامة قيا ربي سبحانه وتعالى نم كموت إن حساب كربي نم كموت سبحانه وتعالى وقافت وذكرنا وأن خطبا دبرسن كيس الدبان أكي بني آدم كان أمنتي ساكموسين شهيد اتباط كاغوغان شهيد اتباو كاركي شهيد اتباو كمين لي شهيد اتباو كان في النقاب كموت جسمي وكان شهيد اتباو يا عباد الله أكسم
رب سبحانه وتعالى كما تشهد في هذا اليوم الأرض واني خطبك سبحانه وتعالى كبويا كنالين أكم رب سبحانه وتعالى بني آدم كان نفيسة غوغانسة الربيسة إليساتيف نفي النقب كمو قيا خيام شهيد الرب أكسم لفت ربي سبحانه وتعالى إرن قدمت اللي شهيد رباتك يا عباد الله ما لنا لأنه يوم الحساب واني كن كموسين شهيد باتوف قيا قياما قيا ربي سبحانه وتعالى نم كمو حساب بما كانوا يعملون في الدنيا وانسان دنيا كيست جتا من خير فخير وإن شرا فشر يواني سنسي وان خير كتاب ربي سبحانه وتعالى خير كتن السابوف كيواني سانو جتني سين شرطي تات ربي سبحانه وتعالى شرطي سن ربي سبحانه وتعالى حساب يا عباد الله قال الله تعالى ربي سبحانه وتعالى في سورة الزلزال إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره أك ربي سبحانه وتعالى ذكرنا في هذه السورة من صفات القيامة ربي سبحانه وتعالى سورة كيسا وربي نقدم صفات يوكان قيامة وان لفتي تنتهو جرات كبني آدم سنين نتهو جرات ربي سبحانه وتعالى نقدم ربي مال إذا زلزلت الأرض زلزالها أي تحركت الأرض تحريقا أكي ربي سبحانه وتعالى وقتي سين تشوت كلفتي ربي قدمت سبحانه وتعالى سين تشوت زلزالها تشو يسيوكان سيمال يا عباد الله كربي سبحانه وتعالى تشري ربي سبحانه وتعالى لماذا يا عباد الله وأخرجت الأرض أثقالها كلفتي سبحانه وتعالى إسين تشوتي وانو الفن سينوف كيسا خبد كمو سينوف كيسا قبافت يا عباد الله من الأموال وان نمدوي ريفنا ما كيجر كمو كلفتي وان قرا كيسا قبت سينوف كيسا قبافت يا عباد الله وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها جسس بني آدم ما نسان جدا وقال الإنسان بمعنى الإنسان أي وقال الكافرون يوم القيامة الإنسان هنا المراد الكفار مال فنان لأن المؤمن الحقيقي نمي مؤمنا سبحانه وتعالى كرب التمن كرب لقيس كدبي ربي سفرت لا بد أغيو كان قياما تنابت ونكم كافم قرآن ساني كسبراتك يا عباد الله لأن الكفار والمنافقين لكن ور كافرات فر منافقة لا يعلمون من ذلك شيئا سنر وانت كل بيخنك يا عباد الله وقال الإنسان جسنا ميل ما لها مالتي لفتناتي لفتن مالتي تبوي مالف لفتي تنكنتاتنا قيا ور كافرا والقافة رب سبحانه وتعالى يومئذ قياس رب سبحانه وتعالى وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها لفتي قسيس وانس يومئذ قياس تحدث إنا سفت مالتاسو يا عباد الله يومئذ تحدث أخبارها لفتي قياس وانسي كيست جتن وان بني آدم كن كيسا مراس يوسين قير كتاتي يوسين شرطي تاتي اللي لفتي ربي قياس كاتي دبتك يا عباد الله مالي فنان لفتي ربي سبحانه وتعالى ربي لفتن وان يوكان نقبات وان قير كيو جنوف ربي سبحانه وتعالى نقمداس لا للشر
أغنوان شرطي وان ببدي قبان مراغسن كانوا قبان وليجيف كانوا قبان وليان وان معسيا مراغسن وربي مراغسن يا عباد الله أكي ربي سبحانه وتعالى بأن ربك أوحى لها واني لفتي سبحانه وتعالى قياس نسيوان كموسين دبتون بأن ربك ربي كان كيتو أوحى لها كما قرأ ابن عباس أوحى إليها ربي سبحانه وتعالى قرأ لفتنا وحي دوجه وانسي قبات تجاتا كم دبت ربي سبحانه وتعالى تناف رسول الله عليه الصلاة والسلام رسول الله آيات أخرين يا عباد الله حديث يكرر عن أبا هريرة وفي سنن الترمذي بسند صحيح لكن حديث ضعيف وله شواهد من حديث آخر حديث كن ضعيفا سنديسا لكن حديث بيجاب سجرت يا عباد الله كما قال حبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام رواه الربيع حديث كرر بقدر رسول الله عليه الصلاة والسلام احفظوا الأرض فإنها أم لكم أكي رسول الله عليه الصلاة والسلام لفرب من قبات سنقدومتن تيسلفتن رياتن نياتن كسلفتن قبا وانم توجتن كان لفتن ربي لفتن تكسر رسول الله عليه الصلاة والسلام فإنها أم لكم لفتت نسانيارتي سني رسول الله عليه الصلاة والسلام حديث كان ججبيس شيء تشافرا يا عباد الله عن أبا هريرة رضي الله عنه قال قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية رسول الله عليه الصلاة والسلام إذا زلزلت تنخرين يا عباد الله قال رسول الله أتدرون ما أخبارها إسيسا بيكتو واللفتي مجرات واللفتي قياخ يا أسا جرات إسم بيت رسول الله عليه الصلاة والسلام صحابة سقافت قالوا الله ورسوله أعلم ربي بك ربي رسول بك يا رسول الله وأنت كل ربين وتين صحابا يا عباد الله فقال حبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام فإن أخبارها آسوي كان قيا خيام لفتي دبت أن تشهد على كل عبد أو أمة بما عمل على دهرها تقول عمل يوم كذا وكذا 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 فهذه أخبارها كما قال حبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام وانجل ونقياس اللفتين مالت يا عباد الله لفتي قياس فإن أخبارها آسم يوكان لفتي دبت والنراتين أن تشهد لفتي شهيد باتي رقا باتنا على كل عبد قربتش كموت أو أمت انت الكموت قبا شهيد بات قيا قيام لفتي يا عباد الله بما عمل على ظهرها وان نمدك ديسي كان قبا مداخس كما عسيا كان مقدوجت وان دنبي كادوجت كمو قيا قيام دتشي ربيتو شهيد رباتك يا عباد الله أكيوكا وريدا سوان جيران يا عبد الله يا قربك ربي يات معسيا وجتشوفت يات وانم توجتشوفت فلا تفعل على ظهرها لف ربي تنرم معسيا نجتي ونجران يا عباد الله يولف ربي تنرم معسيا نجن يولف ربي تنرم وانم تونجن فلان معسيا تجدان تقول نجرتك يا عباد الله لأن معناها تركها كلي أذيو كان وام معسيا لفرت جدا كم تفر لك سنيت يا عباد الله ما لنن والله معسيان تكذا رفرب بيرت جتنجر زنانة لفرب بيرت جتنجر ديجات لفرب بيرجك سنجر ونيم تول لفرب بيتان رتجك سنجر يو يا قياما بيجي لفات شهيد باتم يا كنا زنان الرت جت يا كنا وانا كنا نرم راسيت مال يا عباد الله يا عباد الله يولفت ربي نور شهيد بات كممكن جلم معسيا جون نور شهيد بو كان فيك نركيك نور شهيد بو كايلتي نور شهيد بات كاغوغان كن نور شهيد بو كان فيك نغودي نور شهيد بو كان في سالة نور شهيد بو يا عباد الله نمي كموت من الدنيا قبات فلاريتش يا عباد الله مالي فنان والله قيا خيام باتينم تقول انجرتك يا عباد الله نم ربي نغيام باس ماني نمي تقول نغيام بهون جراتك يا عباد الله يقول حسن البصري رحمه الله يا ابن آدم حسن البصري وانجل يا ابن آدم يا إلمان آدم
بسطت لك صحيفتك وكل بك ملكان كريمان أحدهما عن يمينك والآخر عن شمالك فأما الذي عن يمينك وأن جدمنا ميكن يا ابن آدم يا إلمان آدم ربي سبحانه وتعالى سيب اللسان جدا كتاب كان كيكايوكا وان ددسا كيسا قرآن كايوكا معسيا كيسا قرآن كاكنا كان سيب اللسان كان سيب اللسان يما اللي ربي ملائكة لم سرك يا عباد الله ملائكة تكموغا مرقاتا قرموتا نركاية ملائكة كل ربي فولي قرمو بتاتا نركاية يا عباد الله ملائكة سلمان فأما الذي عن يمينك ملائكة ربي قرموتا تيتا مرقاتا فولي قبكا فيحفظ حسناتك وانا عمل ددسات جتكمو ملائكة كان سيخوري سيتكسادا يا عباد الله ملائكة كناس سيدك سيدان وأما الذي عن شمالك أمو ملائكة ربي فوريم وقرموتا تيتبيتاك بكاي وان عمل أمام معسيا فكاتكمو ملائكة كناس سيخورا يا عباد الله لكن يا عباد الله يوكا النجرات فعمل ما شئت وانفيت اللي كموجد يوفيت اللي افتي ديكيس أو أكتر يوفيت اللي افتي قدس حتى إذا مت يدوت دنيا ربي تنردمت ويوكان سي قران سوالي سي مرمرني فجعلت في عنقك معك في قبرك فوراني مرمك كي كانت تراني ولين قبري تنتكيسك يا عباد الله مرني فوراني والتي مرمرني لبو تنتيتنا فنساني ولين قبري كيسك يا عباد الله حتى تخرج يوم القيامة كتابا تلقاه منشورا أقول يا خيامة أتسين كتابي كان كيسون سجر كعمل لي توجد تسجر كمعصيانة توجد تسجرت كواني أمامتنا تميراس سجرت قل يا خيامة كتاب كان كيلبو فني فتقى دين كاتيتو يا عباد الله ورقوا يا خيامة دكاتو متورقوا يا خيامة واند سرقت يا رب نتاسد أيها المسلمون يا بليانتيتا مسلمة والحساب إما أن يكون يسيرا حسابتي ربي سبحانه وتعالى نم حساب قل يا خيامة قسي قري لافتا قسين إني لافتا كربي نم قري إرى اللافس سنك منان وجا ربي سبحانه وتعالى قربي تسا عمل النوجات كربي دران قدف كقربي تمال عمل النوجات ربي دران قدف نامي تقولين يساف ربي مالي عمل سنين قريتش يا عباد الله نامي تقولين عمل سنين قريتش يا عباد الله ربي سبحانه وتعالى ثم يعفو عنه ويأمر به إلى الجنة قربي كان قافتني معسيا كان وجدتي تبوا كان وجدتي يا ربي فعلت كذا وكذا يا ربي أوجد يا رب نممر أغسل وجا قربي كان ربي وانجرنا غفرت لك أبو معسيا سلسي لكس بين جنتنا قيسر ربي سبحانه وتعالى جنة قيسانيك يا عباد الله يقول في ربي سبحانه وتعالى ففي صحيح البخاري أكيو كان حديث صحيح البخاري كجن عن قتادة بن سفان بن محرز أن رجلا سأل ابن عمر كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نم كانت رسول روان جدين ابن عمر قافت يا ابن عمر كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم مي رسول ربي كم لقيت رسول ربي كم لقيت يقول في النجوى إسا يوكم ما خوك يسدبت نجوى اتشون كن آساو نم لما ولينا ساو ملينا متكلين لقي كان مي لما لم بيجر باي كان لو بيجر آساو نجوى رنين أفانا بيكم ما قو دانين أفان كان بيكم نجوى آساو ما قو كسيف نمس ملينا من إبين بيك آسا وكنا كنتشو وان ابن عمر قافت مي رسول ربي ما يرلا جيتين نميكم يقول في النجوى آسا يوكان سري كما قو كربي في قربي مالنا ميتو كلين بين سنة كامير رلا جيتين دقا فنان قال يدنو أحدكم تكوكي سنتقديات
من ربه ربي ساقديات قيا قياما يا عباد الله حتى يضع كنفه عليه أقرب سبحانه وتعالى قرب قدياته وان يوكان قردو وي أكر ربي فولي ساف جدون ما ربي سبحانه وتعالى بوسط يا عباد الله كنم كان نمي كلني نقر ربي سبحانه وتعالى فيقول أعملت كذا وكذا يا قربي شري معسيا كنا قيا كنا وانا كنا وجدته وانا كنا من أخسته فيقول نعم يا ربي بتلام بن أخس وجين تنتج مني دونت يا عباد الله ويقول عملت كذا وكذا فيقول نعم ربي وانا كنا وجدته قافت يا ربي بت يا وجدته بكا قربي ربي ساتي ديبس يا عباد الله فيقرره بكا قربي يا ربي عملك ومنجد شبونت ومنجد يا رب نمت جد بكا نلين فدبيتان فولين نلين دبيتان قدابت يا عباد الله يسر ربي سبحانه وتعالى ثم يقول إني سترت عليك في الدنيا أبو قسد معسيا كنجد كشبو كنجد كرزنا كنجد كوان حرام كنجد أبو نمت في الراس لغسي دنيا قباس ستره وأنا أغفرها لك أن قياك اللي يسيلك سيد ربي سبحانه وتعالى لك اليوم قياك يا ما كان اللي أكم دنيا قباس سيديسي ستر أما اللي معسيات سيرغسي أرار ما ربي جنتك سيد يا عباد الله كما قال حبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام أكي رسول عليه الصلاة والسلام منجب نم كموت ربي معسيا سابرا ديماف إلا المجاهرون ور معسيا وجتهم أما اللي معسيا كان لقصة وجت كان قبائه إذ بيتوانا كان وجت زنا كان وجت انتلا كان زنا فدو بيتكنا ولنبول إدنا متموت يا عباد الله يوني معسيا وجت كان دير كيسا قبائه إساتو ستري ربي فوري رقصي كانوا في الرافور إنساني في الرسول عليه الصلاة والسلام تناف ور معسيا وجتي ساف ربي جلم بكل رقفة الله يا رب نتاست يا عباد الله رسول الله عليه الصلاة والسلام وفي صحيح مسلم أكسم حديث يوكان إمام مسلم كتاب ساك يوكان صحيح مسلم كيسة النقاقور كاكسم راوين حديث لين قتادة بن صفوان نمدانين قال رسول الله صلى الله قال رجل لابن عمر حديث ما حديث ريفو كان فكاتت يا عباد الله كل معنا نساس نمجو والنسان غرغراني يا عباد الله ربي سبحانه وتعالى يوني غربيتشي سافوري غربيتشي نغافت كغربيتشي معصيات يا رب نتجتلون قال ربي وانجدان فإني قد سترتها عليك في الدنيا أبو تبوتا الدنيا قبائي سيرقسلا ستره وأنا أغفرها لك اليوم قياك نلي تبوتا سيلك سنة ربي سبحانه وتعالى فيعطى صحيفة حسناتي وجاتان فوراني تكيتي سايوكان شهادة حسناتي تنفوراني كنني في عباد الله ورقياك قياما شهادة ربي كنفت حسنات ربي كنف يا رب نتاس يا عباد الله وأما الكفار والمنافقون لكن أمو ور كافرة ورني منافقة كقبان ربي لقيسني كيس ربي كفرا كقبان إسلام ما ملسني كيس كافر ما منافق ما رغفة يا عباد الله فينادى بهم على رؤوس الخلائق هؤلاء الذين كذبوا على الله ربي سبحانه وتعالى قل يا خياما ربي وركسي فضيحان النتبوس للبني أمتك يسمت أمتا قباتك كم فوراني والقباني وركني ور دنيا قبات دبي دارا دبات ور كافمي ربي انجير ربي دارس ور ربي من جيسنا من كاس ربي قبات در دبات ور كان قياك كان ديك اسلال ربي سبحانه وتعالى كتب رسول عليه الصلاة والسلام تناف يا عباد الله وأما أن يكون الحساب عسيرا وذلك لمن كثرت معاصيه فذلك الذي يناقش الحساب ويسأل عن كل صغير وكبير ففي صحيح بخاري واندا حساب ربي سبحانه وتعالى نم حسابكم قيا خيام الفاتة نم قريرت وذلك لمن كثرت معاصي
سلين نم دنيا قبام معسيان إساك مالي قدت كتبون إسا قدت كدبي وكان النوم متى دبسسين قدت وركان قيا خياما سؤال ورات قدت يا عباد الله ربي وركان ننتاسن يا عباد الله وركان أما اللي حساب تججبيسا ويسأل عن كل صغيرة وكبيرة ربي تبوسان جدا دي كل الرقافة قد الرقافة وانت كلين كلك سنيف انجرتك يا عباد الله أكي رسول الله عليه الصلاة والسلام نمت كل ربي يا قياما سؤالي تدبسين قافت ديكو سؤال تبو ديكو رنقافة تبو قدو رنقافة إلا هلك يونا مسوني بد ربي كبوي هلاك من مالي نفر رسول الله عليه الصلاة والسلام مالي نان قاف ربي سؤال سد الدبس كتبو قردو سقافتني ديكو رسقافة واسي أغرتي ساقت هلاكي كجدت ساقرتي تدن يا عباد الله يقول الله عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في صحيح البخاري كجر كراوين حديث كان لنا عائشة بنت أبا بكر الصديق زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال وانت ليس أحد رسول الله عليه الصلاة والسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس أحد يحاسب يوم القيامة إلا هلك رسول الله حديث كان صوم مالك نمي تكلين انجر كقويا خيام ربين حسابتك يونا ميسون هلاك مالينا في رسول الله عائشة وانسي رسول ربي قافت يا رسول الله فقلت يا رسول الله أليس قد قال الله تعالى يا رسول ربي إس ربي قرآن ساكي ستين جنة فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا ربي قرآن ساكي ست فأما نمتج ربي من أوتي كتابه كتابي سفورك حسناتي ربي فورك يا خيام أرك مرقات كنوف فسوف يحاسب حسابا يسيرا ربي نمسن حسابك مليدك حساب جنة يا رسول الله إتي عائشة قافتك يا عباد الله إسين قافنان رسول الله عليه الصلاة والسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله إنما ذلك العرض وليس أحد يناقش العصام يوم القيامة إلا عذب رسول الله عليه الصلاة والسلام رسول الله يا عائشة بتجت ربي باسون فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا العرض لفي سيوكان قربك ربي يامي عمل سادران لفي وانا كنا وجدت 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 عمل ساها ماما قرسيساني عمل سادة سالة قرسيساني وانا كنا وجدت ربي نران لفمالي يا عائشة نمت كل ربي حسابي ديك وفقد الرقافة نمس يو عذابا مالي نفر رسول عليه الصلاة والسلام مالنان ورقوا يا خيام ربي دري مع شرب باسي وقافتي حساب تجابيس يا رب ننتاسي ورقوا يا خيام حسابني حسابي ردي بيها لكم ربي ننتاسسني يا عباد الله مالنان حسابي كربي نم قافتو حسابي كنمي نم قافتو نما قدا كرب العزة نم قافتك مالي قدا يا عباد الله كربي يا خيام سي وينقب سي أولان قم سي بيسين قم سي وكيل قم سي جارس قم ربي فولي سادر قابس قافت أكي رسول الله عليه الصلاة والسلام في حديث صحيح الذي رواه البخاري ومسلم في صحيحهما أخرجه البخاري ومسلم في صحيحهما حديث بخاري مسلم صحيح ساني كيسا قباسا كحديث اللي متفق على صحتهما كورسنا قديس صحيحا من للرولي قرن كحديث الراوي لين حدي بن أبي حاتم رضي الله عنه وارضاه كصحابانكم قدوسر رسول الله عليه الصلاة والسلام ما منكم من أحد إلا سيكلمه رب ليس بينه وبينه ترجمان فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجه فاتقوا النار ولو بشق تمرة رسول الله عليه الصلاة والسلام ما منكم من أحد والله تكون كيسنا فنجرات إلا سيكلمه ربه يوم القيامة يوم يا قيامة ربي نسادر رابطة ربي دبت مالي
قد تاتمو تاجر تاتمو مسكين تاتمو دكا تاتمو قد تاتمو والله تكون ما فنجرات الرسول عليه الصلاة والسلام إلا سيكلمه رب يوني ربي سادر رابط ربي ساتين دبت مالي ليس بينه وبينه ترجمان هارم من لي جدو ربي ساتي جدو سانا ميتو كل كافان ترجمانو فينجر أفان ربي بيكو كوننا دبت ننجر عندكو دبين بيكو ستفان الرخبا كوننا دبت ننجر أبوس الدبي دارالي لغاتو بيكا لو يكوننا دبت ننجر يا عباد الله ليس بينه وبينه ترجمان فولي سادر لا إبدك يوكان تيفي كان فلاني جهنم ربي تقديسة كان دركا يا عباد الله تلقاء وجه جران جسيس ربي كيساني والجيت أسو ربي كيساني والجيتني دكاتني سلب النيتو فاتقوا النار ولو بشق تمر إبدتان صداد إبدتان إيقاد أدوان صدقة نبدني وان ديكو ويكتني صدقة الرسول عليه الصلاة والسلام لأن الصدقة تطفئ النار مال النان صدقان قربتي صدقت إبديو كان التلوفون لين قامسيتي يا عباد الله تناف نامي تقول لين كبوياك يا مربي ساتين دبت مالي فنجرتشو يا عباد الله رسول الله عليه الصلاة والسلام مال يا عباد الله حديث يوكان حسابي يا خيامة والحساب يتناول كل شيء العمر والمال والجسم والعلم ربي سبحانه وتعالى يا خيامة يوغيان قربيش ربي وان كمو الرقافت عمري ساعة ربي دنيا كن قباك نيف ربي الرقافت أوريسا كن نيف ربي الرقافت نف يوكان جسمي سيكن كان إرّي سيكن أركي سيكن إل سيكن ميل سيكن أخلي سيكن ربي يا خيام مرة سقافت ربي علمي سبرسيس حلال فحرام ربي سبرسيس حلال فحرام سن إتجت موتن جن ربي الراس قافت أنسي برسيس بيتم تمو بيتم من ربي الراس قافت علمي نتبرت سوان حرام يا الراس دور تمو الراس دور ربي الراس قافت علمي سنك ربي الرافد دبت تمو رياف ثم عف دبت ربي الراس قافت يا عباد الله وريوان دبت كمو ربي فريد دبت يا ربي نتاسس يا عباد الله والله ونتوك يا يا ربي رنا من قافا نجرتيتو يا عباد الله رسول الله عليه الصلاة والسلام ربي سبحانه وتعالى رسول الله عليه الصلاة والسلام في سنن الترمذي بسند صحيح حديث وكان سنن الترمذي كتب كسندي حديث كان لندسا عن أبا حديث وكان صحابا برزة الأسلامي جنمي أنين قدودس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كرسول ربي رقدو ديس رسول ربي قال كنجد ما رسول لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه ربي سبحانه وتعالى قويا خيامة يودر معشر الربي قربوت سكمو قباس رسول الله عليه الصلاة والسلام ميلي قربي فلا سني ربي درانشة چوتو دا أقربي وان كان فران الرقافة وان رب العزة سبحانه وتعالى الرقافة يوم القيامة قويا خيامة عمري غني كوران غني دقدما غني صدوما غني أفرتما غني سديتما كسغلتما كاسيكن نمال كيسا تجاتري رب الرسقافة والله قد بسني قيار راسقافة قيار قد بسني سعدي الراسقافة قيار سعدي قد بسني من الراسقافة ربين أفور سيكن نكان كعمري سيكن كمو ربين قياك يا مرة سقافت يوغني سديتما غني ترباتما مع سيان قد بافت يوغني سديتما غني شنتما مع سيان مرافوان حرامات قد بافت
كعمر تنتزنا رتبي كعمر تنتجالاف جالتو رتبي أبوغو يا أخي أما ربي كان كمال درنا بتيتمت يا أمة الله يا عبد الله يا أمة الله يا قربتي ربي يا قربتي ربي ميقو يا أخي أما ربي كان مالي تمنت يا عباد الله عمر ربي نو كنت أنا كانت ديموني متي أجسين قو يا أخي أما حساب خبدي براتشو إلتان قو يا أخي أما أجسين سؤال خبدي براتشو ربنا ما تومر نقافتشو تنجرو قويا قياما قن شانتما إلتان سيكن نمالو جتين لفجرات قن نقاسي ميل كان سيكن نمالين ديمتين لفجرات الرب كان قن نقاسي يخلي سيكن نمالين تو جتين لفجرات أكنام سؤال لدر جرو تيانو يا عباد الله والرب نوكن كان الرانو قافتا قويا قياما والربي كان أجيبو جيران نلالو يا عباد الله أكوري نياني دغني غرا غوتاني بوكوكني رافوميتي أكينام ربي بيغني كاماراتا سغاليو في غورينا في غديمني ديموميتي أكي غويا خياما فون كم كم ربي رانو غافت بيكو لقما كمو تافان نسنت ويا كمو تانو غدفن كوبي كمو تانو كيين غويا خياما حلالا فحرام في ربي رانو غافتا وانجيم نوفا بيكنو يا عباد الله يوتم بيكو بان قويا خياما ديكاتشون كينينول والله رسول عليه الصلاة والسلام وعن علمه فيما فعل علمي سيكن تا حرام فحلال سبرسيس علمي سن عمل التفلتمو تفل رب الراس قافت ينم نقف سيتمون نقف رب الراس قافت أتو علمي تنبليسته وانا حرام وجتمو حلالا وجت رب الراس قافت يا ربنا حديث توك سبرسيس آية قرآن سبرسيس أجنني سبرسيس قويا قيامة سؤال بيكت حديث ربي سبرسيس قويا قيامة سؤال جرا بيكت ما سمعت بأذنك سؤال جرا بيكت وان قرر كان كيتين حراما فحلال ما لقيت من آيات الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم سؤال جرا بيكت يو آية ربي توك لقيت كحديث رسول لقيت قويا قياما قرر لقيت ينسون سؤالات الرجل أخم خباد يا عباد الله واني تقولين كرب الرسين قافا نجروا يا عباد الله وانا قم حرام نجرني حلال تفنين ياتشو جرابي كد قويا قياما سؤال جرا يا عباد الله رسول الله عليه الصلاة والسلام وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه شننجي ربي سيكن أوري ربي سيكن والله بيسي تكر ربك مليون أقسي سؤال جرابي كد يا عباد الله شننجي تكر ربي سيكن نكر سنقافا نسيلكس أوري بربانو اللي أكي قويا خياما سؤال جربي كا بربانو وولي قرر أكاونتي قرر ربا فلانو اللي قويا خياما ربي فلانو قفوني فرانو قافت فلان التوبافني برا آخرة قال لي رانو قافة تتلي بيكنو يا عباد الله مالي أكاونتي قرتي مفوكو قرتي رك ربي سنقافة نين ديمين قويا قياما سؤال جرا يا عباد الله لكن نمي سؤال سني ديار تي نغيان با نمي أمو سؤال سني ديار تي نغيان با وكيسك فبيك يا عباد الله قويا وننم باسنجر إلا من أتى الله بقلب سليم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم القلب السليم هي التي سلمت من الشرك والكفر والنفاق والعقد والحسد قلبي نجايا باتشون قلبي كافر مرة نجايا بات منافق مرة نجايا بات حاسد مرة نجايا بات نمجب مرة نجايا بات وانهم نمفد مرة نجايا بات تمليت أنت كل نجايا نبات ربنا لأكسق بخبات يا عباد الله يو قلبي تاني لكوبانا جوفتي سينشفت كوانين نيانة مساجد ربي كيس سانشيف نسين حراما كاغو قردني فون كينا كوانين نبافني نسين حراما قويا قياما سوالا جراقب قباد يا عباد الله رسول الله عليه الصلاة والسلام والله فون تكنجيرا كوان حرامات باي النار أولى فوسن قويا قياما بالدماغ قبار رسول الله عليه الصلاة والسلام وعن جسمه فيما أبلغ
ربي ميل سيكن أركي سيكن الرب سيكن إل سيكن قر سيكن وانك وانت التوبافة دنيا كيسا ديمتن قويا قياما نقافت يا عباد الله وان حلالات لالتمو حراما لالت فلا حلال فلا نقايات ديمتمو فلا حرامات ديمت وان حلالات نجتمو وان حرامات نجت سوالات الرجل نمو بيكم يا عباد الله كما يسأل العبد عن شكر النعم قال الله تعالى أكم ربي قربت الرقافة نعمة نيك النيف فيان نيك النيف بسان النافان تقول الرقافة أك ربي سبحانه وتعالى ثم لا تسألن يومئذ عن النعيم والله الراس قافة نقول يا أخي أما نعمة سنيك نتن الراس قافة ربي سبحانه وتعالى نعمة تكنجرت بيسان نغنام كان دغن اللي نتاغين بيغن مالي اغلي خمس ربين بيك غويا قيام اغلي خمسته غلطنا غل تشدر راس غافت نيان نغرا غورو مالي الحمد لله دوب جرت رب رانو غافت وان غرا كان كيسيني كربي سيكن الحمد لله الذي اعطيتني يا ربي سمنا كن فارون تنتي ربي كان كيدي غلط قبضت يو أرجتني خمسة أكي بوفا كان جوالي خمسة الحمد لله جرين قويا قيامة سوالا جرابيكم التيا عباد الله نياتي رفومتي نياتي ربي غلط قلت شو كسمو كسمتي لي خمسة أكي جوالي والإنجي سومتي غراكا كيتي نياتي يا ربي فارون تتنتي سنة نتشو خبدي عباد الله يوت الحمد لله اتشو رب قويا قيامة سوالا جراكم خبر يا عباد الله رسول الله عليه الصلاة والسلام يوما من الأيام قياتك صحابة والإنبساء ويقبنا وارقتني لغني النان والله بسان كان قياك يا أما رقا فتمتو جرتني لرسول الله عليه الصلاة والسلام يوكنا غروفا بلون شانتما لفقسي تأيكا قسي تطبت رب الرسين قافة تقوت يوم بسان جلاس تقو كالوبو تنتيتي لخمسة الرسين قافة بيسيت حراما فحلالا بافتل رب الرزق فتقول يا قيامة سؤال لكم يا عباد الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب ور آخرات دكاتي ور دنيا دكاتي آخرات دكاتي يا رب ننتاسسي ور آخرات يوم دنيا تاخرم يوم ما نبايه أمو آخرات جنة ربي تنبرا فم يا رب ننتاسسي والله دنيا يوم متى آخرات جنة أرقتشو سيواي مال الدنيا تاجرت آخرا لا تكنم جنة سينان جرت رسول الله عليه الصلاة والسلام ورّي تاجرا كأورين بك من قيا قياما محبوسون قيا قياما ربي فلا تقر رابي نمي مسكينة كأورين قبل قن شنتما درج جنة سينان الحمد لله يو أورينسي قدت اللي سؤال جرا يو أورينسي دكات اللي ربي قالت قلت موتي كفرت سؤال جرا فلان تقول لين كسؤال جر نجا ينبه جرت يا عباد الله إلا من رحم ربي نم ربي كي نجا ينباسي أبوات رحمة قبدنا نجا ينسباس ربي نروم ملئ أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولسائر المسلمين كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا وصلوا وسلموا على نبيكم المختار كما قال الله تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين فمنهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين
اللهم لا تفرج جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعملا صالحا متقبل مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل واشكروه على نعمه ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.